السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى بجميع تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم في هاد لا سيونس إن شاء الله غنشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف. لا بوزيسيون غولاتيف ديال واحد لا كورب ريبريزونتاتيف ديال لا فونكسيون اف اون دغوات دلتا. نشوفوا الوضع النسبي، يعني بعد ما شفنا في لا سيونس بريسيدونت شفنا لي برونش انفيني وشفنا قلنا كاينين 3 اسامبتوت وكاينين 3 برونش. دابا في هاد لا سيونس إن شاء الله غنشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف، حيت الغرض ديالنا دائما في الاخير هو نرسموا الداله ملي غنديروا لوتيود دو فونكسيون. كتكون عندي واحد لا فونكسيون وبغيت ندير لها ليتود، خصني نعرف شنو هي لا بوزيسيون غولاتيف، خصني نعرف شنو هما لي برونش انفيني، خصني نعرف شنو هي لا كونكافيتي اللي غنشوفوا في لا سيونس بروشين ان شاء الله. ومن بعد ديك الساعه نعرف لا مونوتوني، من بعد ديك الساعات نقدر نرسم الداله ديالي بطريقه صحيحه. يلا نبداو على بركه الله. يعني الا قلنا لا بوزيسيون غولاتيف ديال واحد لا كورب ديال واحد لا فونكسيون اف اي واحد لا دغوات دلتا، دائما هادشي كنصادفوه. يعني ايتوديي لوغ بوزيسيون غولاتيف شنو كنديروا هنا؟ دو سي اف هي التمثيل المبياني ديال الداله اف بارابور ا اون دغوات دلتا ليكواسيون ديالها l'équation y est égale à x plus b. On va étudier le signe de la différence. Quelle différence? F de x moins y. Et là, f de x moins y, f de x c'est ma fonction. Ou y, bien sûr, c'est l'équation de la droite delta. يعني غنكون هنا on va tomber sur deux cas. يقدر يكون عندي هذا يقدر يكون بوزيتيف. هنا الا كان بوزيتيف شنو غنقول alors غتكون عندي سي اف شنو هي لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف، غتكون لتحت ولا الفوق؟ غتكون الفوق غنقولوا au dessus بحال هكا au dessus de la droite دلتا. مزيان، يعني لا كان بوزيتيف غتكون au dessus sur la droite، يعني لا غتكون سي اف sur la droite دلتا، يعني نيجاتيف. Si la différence est négative, غنقول هنا alors CF العكس دابا. alors CF غتكون au-dessous sous la droite delta، يعني تحت la droite delta. يعني ملي كنحسبوا لا ديفيرونس اف دو x moins y، ماشي y moins f دو x. يعني ملي غنحسبوا اف دو اكس موان ايكغيك عطاتنا بوزيتيف، يعني ايكغيك موان اف دو اكس غيعطينا نيجاتيف، يعني العكس ديالهم نيجاتيف. صافي، يلا نردوا البال لوردر تما. نشوفوا دابا لو بروميي اكزومبل. لو بروميي اكزومبل هنا لا كيسيون دوموندي غايقول لك ايتوديي لا بوزيسيون غولاتيف دو لا فونكسيون اف افيك لا دغوات دلتا. ملي كنعرفوا لا بوزيسيون غولاتيف دائما نحط لوبجيكتيف بين عيني. لوبجيكتيف بين عيني ملي غندير لو تيت دو فونكسيون هو نرسموا هذيك لا كورب وغنصادفوا هاد لا ناتور دي كيسيون، خصني نعرف كيفاش نتعامل معاهم. يعني pour étudier la position relative, on va la différence, on va calculer la différence f de x moins y. F de x, je remplace f de x par son expression, il y a 4x plus 5 moins 1 sur x puissance 4 plus 2. Y c'est 4x plus 5 moins y, moins, on dit les parenthèses, 4x plus 5. Voilà. يعني l'objectif ديالي هو نحدد لو سين ديال هاد لا ديفيرونس. كاينه moins 4x plus 5 وهنا 4x plus 5 opposé. شنو كيبقى لنا؟ كتبقى moins 1 sur x puissance 4 plus 2. بعدا الدومين ديفينيسيون ديال هذه هو r. علاش؟ حيت هذا x puissance 4 plus 2 غيكون ديفيرون دو 0. يعني x plus 4 est différent de moins 1, de moins 2. يعني pour 2x appartient à r, x puissance 4 là toujours différente à moins 2, toujours positif. يعني هذه شوف هذه son signe négatif راه il est positif. واحد positif والمقام تا هو positif حيت x puissance 4 عندي l'exposant est un nombre pair، ملي تيكون عدد زوجي 4 عدد زوجي يعني pour 2x appartient à r, x puissance 4 est toujours positif. Plus 2 restera positif. وهذا le moins يعني هذا négatif. شوف شنو لقينا بلي لو سين de leur différence d'où est négatif de f de x moins y est strictement inférieur à 0. كنجي هنا كنقول ليه alors غنقول CF se situe غتكون au-dessous de la droite
de la droite delta. مزيان. صافي هذا هو لو بروميير كا واحد لو كا لي تري سامبل ا روتونير. دابا غنمسحو نشوفو لو دوزيام اكزامبل. D'abord, on va voir le deuxième exemple. Toujours, on va étudier la position relative de la fonction f avec la droite delta. يعني نحسبوا la différence ديال f de x moins y. ونشوفوا le signe واش positif ou négatif. يعني نديروا f de x, يعني la représentation graphique de la fonction f et la droite delta de l'ensemble. هنا l'ensemble définition هي r. نديروا f de x moins y. يعني غتكون x نعوضو f دو x بداك الشيء اللي كتساوي ونعوضو y بداك الشيء اللي كتساوي موان y موان نديرو لي بارونتيز ولا نديروها نيشان x موان مع موان هي بلس 2 حيدنا لي بارونتيز غتكون موان 2 مع بلس 2 مشات غتولي x au carré plus 5x moins x هي x au carré plus 4x هاكاك. كنجي هنا كنقول مع راسي كي لو سين دو x au carré plus 4x est-ce qu'elle est positive ولا négative ولا je ne sais pas. Bien sûr هاد x au carré plus 4x هذا c'est un polynôme deuxième degré. بلي تيكون عندي polynôme deuxième degré pour déterminer son signe كنديرو le discriminant delta و تيكون عندنا لي solutions من بعد entre les deux solutions كنديرو l'opposé de signe de a à l'extérieur ديال les solutions كنديرو le signe de a ولا هذه نقدر نكتبوها autrement نردوها équation de produit nul نردوها بحال هكا x عامل غتكون x plus 4 هاك هذه هي نشوفوا هذه فين كتنعدم f de x moins y يعني هذه x facteur x plus 4 s'annule dans quelle valeur يعني نديرو x facteur x plus 4 يعني est égal à 0 ce qui implique x est égal à 0 ou x plus 4 est égal à 0 يعني غتكون عندنا x est égal à 0 ou x est égal à moins 4 مزيان. دابا غنشوفو غنديرو طابلو دو سين ديال f de x moins y باش نحددو لا بوزيسيون ريلاتيف دو سي اف اي دلتا. يعني نديرو طابلو دو سين دابا هنا شوف شنو غيقول في طابلو دو سين مهم هادشي بزاف. يعني غتكون عندنا x هنا غتكون موان لانفيني هنا غتكون بلس لانفيني بحكم حنا خدامين في اخ وكاينه موان 4 0 يعني تنرتبهم كنبداو بالصغير عاد الكبير يعني موان 4 هنا 0 هنا غتكون f de x موان y صافي هنا كتكون سانول هذه كنجيو هنا f de x moins y هي x facteur x plus 4 entre les deux racines غيكون l'opposé du signe de a le signe de a هنا راه بوزيتيف كيساوي 1 هنا كتكون بلس هنا غتكون بلس. من بعد كنجيو هنا ملي درنا ليتود دو سين ديال f de x moins y غنجيو لا بوزيسيون ريلاتيف هاد الجدول كيتم بهاد الطريقه. ملي كتشوف هنا بلس كتشوف هاد لانترفال من موان لانفيني حتى لموان 4 هاد لو سين الي بوزيتيف كتجي هنا تتقول لي دونك سي اف غيكون sur delta يعني فوق دلتا ou bien au-dessus de delta. وكاين موان 4 هاد f de x moins y s'annule en moins 4 يعني لا فالور او سانول f de x moins y تتكون عندي هنا واحد لو بوين دانترسيكسيون عقلوا على هذه يعني لا بوزيسيون ريلاتيف تتكون عندها بوين دانترسيكسيون. كاينه بوين دانترسيكسيون هنا في هاد لا فالور موان 4 وكاينه بوين دانترسيكسيون هنا. شنو هذيك لو بوين دانترسيكسيون يعني قلنا لا فالور او سانول هاد f de x moins y يعني عندنا بوين دانترسيكسيون هاد لا بوزيسيون ريلاتيف عندها بوين دانترسيكسيون ولا كونكافيتي ولا لا كونفيكسيتي اللي غنشوف معاكم في لا فيديو بروشين غتكون عندها بوين دانفليكسيون. يعني نجيو هنا كنديرو بحال هكا كنديرو بحال هكا وتنكتبوا لداخل هذا موان 4 كنديرو موان 4 وهنا ليماج دو موان 4 نقدروا نديرو بحال هكا هاد لو بوين دي كوردوني لي كوردوني ديال موان 4 اف دو موان 4 كنسمي هذا ايت ان بوين غنقولها ايت ان بوين دانترسيكسيون يعني نقطة تقاطع يعني سي لو بوين سي اف اي دلتا سو كوب اون موان 4 اف دو موان 4 يعني اف دو موان 4 راه غنحسبوها هنا في هاد لا فونكسيون نورمال وهنا كاينه لانترفال موان 4 0 كاينه موان يعني غنقولوا سي اف
غيكون سو تحت سو دلتا. وكذلك في هذا راه عندي عندنا زيرو اف دو زيرو، عندنا كذلك ان بوين دانترسيكسيون. هذا سي ان بوين دانترسيكسيون دو سي اف اي دي اي دلتا. وفي لو ديرنيي كا غنقولوا بلي هنا سي اف اللي كيكون بلوس كتكون او دسو ولا سور دي دلتا. سي بون، كنتمنى هذا لو باراغراف يكون واضح، يعني استفدنا بزاف ديال الحوايج، عرفنا سي كوا ان بوين دانترسيكسيون و comment on va étudier comment on va faire pour étudier la position relative d'une fonction et une droite. La vidéo prochaine inchallah غنشوف معكم la concavité، من بعد غنديروا étude des fonctions، غيكون عندي un problème اللي فيه واحد la fonction et on va essayer à la fin de compte نرسموا هذيك la fonction en utilisant هاد les études اللي قلنا اللي هما la monotonie، كاينه لا مونوتوني وكاينه لا بوزيسيون ريلاتيف وكاينه لا كونفيكسيتي. يعني نركزوا عليهم هاد العام بزاف باش نقدروا نرسموا الداله ديالنا بطريقه جيده.